سلسلة تهلا في طوموبيلتك مع با عباس، الرجل على ال frein. الله يا ربي الله، طوموبيل زوين وهو هالكها ب frein مورا frein حتى يوصل عند ال mécanicien. ايوا بان ليا نمشي نعطيه نصيحة با عباس قبل ما يطرا شي باس. اولدي هاد قوة ال freinage غدر طوموبيلتك وجيبك. عادي انك تفراني وانت صايق، ولكن كثرة ال frein هي اللي ما مزياناش، كتخرج على الدياسك والبلاكيطات. الا كنتي باغي تنقص من السرعة ولا توقف، بدا تفراني على تيساع باش تقدر تفراني بشوية. ال freinage من العمليات ديال السوقان اللي خاصها التمعلميت، ماشي كلشي كيعرف يفراني مزيان ويحافظ على الفرانات ديالو. مثلا الا كنتي عارف ان الطريق غتبدل فيها السرعة من 80 ل 60، تقدر تطلق l'accélérateur 500 متر قبل ما توصل للبلاكه ديال 60 وتخلي السرعة تهبط بوحدها في عوض ما تفراني. غتحافظ على الفرانات وغتقتصد في المازوت. وما نحتاجش نوصيك، مرة مرة اضرب طليله على ال niveau ديال الزيت د ال frein والدياسك حتى هما. ايوا اش دار لك في نصيحة بو عباس، كا ولا ماكا؟